الدراري، اليوم story time جديده، anecdote جديده. واحد ال plan كان طرا ليا في الاول ديال العام، ودابا كنوجد لكم واحد la vidéo ديال la transformation ديال الاودي كن transformer فيها، وقلت ضروري ما تجي هاد الفيديو story time باش بنادم يفهم علاش الاودي كاينه في هاد الحالة هذه اللي فيها دابا. donc باش نلخص لكم بسرعه، الاول ديال هاد العام هذا كنت انا toxique شيئا ما في ال social media، كنت كن provoquer بزاف واللعيبات، وهذا ال plan هذا كان كيجيب بزاف ديال ال hate بالنسبة للناس، يعني vraiment ال hate كثير بزاف. الدراري تهلاو. رانا الدراري كنت دايز من حدا واحد المدرسة وكانوا خارجين الدراري داك الساعه، وانا بديت كنسمع بنادم تيقول ور بزناز ور الطوموبيل لوالديك وهادي وهادي وهادي، ودرت واحد story داك الوقت وهضرت بواحد الطريقة في شكال وكن provoquer فيها واللعيبات وهادي، وكانت تهزات هذيك la story وتحطات عند واحد الدري في واحد ال fan page. اجي كنكون دايز بحال هكا الخروج المدرسي وكنت تسمع ور بزناز ور الطوموبيل الباك، حيت normalement القاعدة هي الا كانت عندك طوموبيله زوينة وانت jeune يا شريها لك باك يا باك بزناز ولا انت بزناز ولا شي لعيبه، فهمتي؟ فهكا تنفرح انا، كاين يبقى فيها تنفرح، تنتاكد باللي راني vraiment exception. القاعدة العامة هي اما واخده لك باك يا اما انت بزناز. جبت بزاف ديال ال hate، vraiment بزاف ديال ال hate من تي commenter. انا اش غيقول لي راسي ديك الساعه؟ ما كيما قلت لكم كنت باسل ديال بصح في côté réseaux sociaux وداكشي. نوض جاوبت في داك les commentaires وكتبت راه كنشوفكم الكلاب كتنبحوا. تخيل معايا ال niveau اللي كنت واصل ليه زعما في بنادم كنخرج فيه نيشان. رانا صافي بديت كن provoquer، وانا قبل اصلا كنت provocateur. راكم شفتوا الفيديوهات ديالي في الاول ديال العام، كنت provocateur بزاف في le côté ديال les réseaux sociaux. لا غد ليه على هذاك الفيديو اللي قلت لكم، قلت لهم كنشوفكم الكلاب كتنبحوا، ونط كنجاوب على بزاف ديال les commentaires. تهرس لي rétroviseur ديال الطوموبيل. جيت الصباح صليت فطرت خرجت غادي للخدمه، rétroviseur مهرس. انا الاخوان باش نعطيكم هذه المعلومة هذه حتى هي، الاول ديال العام كنت مشغول لواحد الدرجة كبيره، غير هو كان عندي مشكل في la gestion ديال ال RH و la gestion ديال الوقت ديالي و la gestion ديال ال business en général. يعني ما كنتش كنعرف ن gérer وقتي بزاف وما كنعرفش ن gérer les ressources humaines اللي كانوا. donc هنايا كان عندي واحد المشكل، donc كنت vraiment ما مساليش ندير بصح واحد الدرجة ما كنلقاش وقت فين نحك فيه شعري، ما كنلقاش وقت بتاتا. فصافي كملت ما ديتش في ال plan، قلت صافي rétroviseur 900 درهم، 1500 درهم، 1000 درهم ماشي مشكل. كدوز 4 ايام كتهرسي البولا اللوراني. انا فاش كيتهرس لي هادشي ما زعما ما درتش ديك العقلية وصافي مابقاش كنلوح ريالات كن provoquer فيهم كذا، لا باقي مكمل. تهرست لي البولا اللورانيه ديال الطوموبيل. البولا اللورانيه ديال الطوموبيل كنهضروا على واحد 5000 6000 درهم، donc حنا وصلنا لواحد 7000 7500 درهم ديال هذاك. دازت 3 ايام واحدة اخرى حيدوا لي واحد الشبكة لتحت في الطوموبيل في ال pare-chocs. دازت 4 ايام واحدة اخرى حيدوا لي شبكة واحدة اخرى في الطوموبيل تحت، وكانوا كيضربوا لي حتى الباب بحال قلتي كيضربها بركبته ولا شي حاجة كيركلها بحال هكا باش كيتضغط هذاك الباب. فانا هنايا سخطت، هي فاش خرجت بداك الفيديو كنقول لهم راه غادي نمشي للبوليس وكذا، اللي ما قال ليش عقلي داك الساعة اولا ما كانش عندي الوقت ندير système d'alarme، حيت ما غيقيش شي واحد الطوموبيل تتغوت، ما درتش les caméras باش دغيا نقدر نجبد شي واحد، ما درتش كاميرا عندي في العمارة داك الساعه، انا ساكن في سكيكينه في تماره. وفي هذيك الوقيته بالضبط الاخوان راه جاييني الدوج في الباط، donc انا تنقول راه الا داروا لي هادشي الاودي واخا les pièces ديالها ما كاينينش، ولكن على الاقل نقدر نطلع لكازا كذا تقاتل ندبر شي حاجة. الا داروا لي الدوج one of two في المغرب مين نجيب pièces ديالها؟ نطلع الامارات نجيب pièces ديالها، تسنى شهر شهر ونص باش توصل لي pièces ديالها تكون محطوطة الطوموبيل. donc هنايا قلت خصني نرحل، صافي بديت كنقلب على دار واحدة اخرى، كنقلب كنت كنقلب على دار في بلاصة زوينه، بلاصة sécurisée، résidence fermée، فيها sécurité 24 sur 24، 7 jours sur 7، وخاصني يكون فيها بلاصة في الكراج، وخاصني يكون الكراج ماشي دوك les garages هكا pointus كيكونوا هابطين هكا وكيديروا بحال هكا، حيت الاودي عندي حاضره مازال الدوج شويه، الاودي والمازدا حاضرين، يعني فهادوك les garages كيتقاسوا ليا لتحت في ال pare-chocs ديالهم، وانا ما تنشوفش غير الاودي، تنشوف من بعد من نجيب شي ماكلارين ولا غنجيب شي طوموبيل اخرى راه غادي تبدا تقاس لي. donc من هنا نشوفوا الدوام. صافي بديت كنقلب، لقيت واحد الدار زوينة sécurisée، sécurité كاينه 24 ساعة 24، 7 ايام على 7 ايام، دايرين بال résidence كاملة، les caméras surveillance، ال garage garage smooth داير بحال هكا غادي طويل وكيدور، داكشي انيق، داكشي زوين. صافي توكلت على الله ودخلت على ديك الدار. موراها لقيت واحد الوقيت فاش ما كنتش في المغرب داك الساعه، كنت صافي سافرت، هي فاش désactiv يت ال compte ديالي، ماشي على ود هادشي bien sûr، المهم كانوا شي حوايج désactiv يت على ودهم ال compte دابا تعرفوا ان شاء الله من بعد، mais c'était plus راحة وداكشي، ما كنتش كنوجد شي حوايج في هذيك la période. فاش مشيت صافي بقاو الطوموبيلات عند خويا، دار لهم les caméras surveillance، دوروا كاملين ب les caméras surveillance. Presque invisibles، ما تيبانوش تقريبا كاع. دير لهم les systèmes d'alarme، فهمتي، ريقلنا اللعيبات كاملين. اصلا la résidence كاملة دايرة ب les caméras وداكشي، donc داكشي انيق، داكشي bien sécurisé. ومن هنا كنبغي annoncer لكم، كيما وريتكم الطوموبيل قبل، كاينه واحد la transformation ديال الطوموبيل. يعني الطوموبيل غادي ندير لها واحد la transformation، ما غاديش تبقى هي هي، غادي تبدل ان شاء الله كامله. تسناو ان شاء الله la vidéo، راني غادي نبدا بشوية بشويه. راني يلا حيدت لها le wrap دابا كامل تقريبا، ومازال عندي vraiment واحد الدورة بها كامله. غنبدا دابا ب la carrosserie، غادي نقاد لها la carrosserie ديالها كامله. غادي ندوز من بعد وقيلا les jantes، غنبدل لها les jantes، غناخذ لها des jantes عراضين وداكشي، غندير لها شي wrap. L'intérieur حتى هو كامل غادي يتبدل. بزاف المشاكل ديال ال mécanique وال motorisation كيما راكم كتسمعوا دابا كلها كتصوني. Donc هادشي هذا راجع لانني vraiment تهاونت على الطوموبيل هادي، surtout مورا ما طرا لي داك ال plan وسافرت برا وجات الدوج وكذا، صافي تهاونت على ال plan. Donc ما بقيتش مسوق للطوموبيل شيئا ما كاع، صافي هو اللي خلاها vraiment وصلت لهاد الحاله. ولكن عندي بها واحد العلاقة الطوموبيل، واحد العلاقة sentimentale كبيره، واحد العلاقة émotionnelle كبيره، عندي بها واحد العلاقة في شكل. الاخوان، ما تهاونوش على طوموبيلاتكم، les caméras surveillance، surtout الا كنتي معروف، surtout الا كنتي حاط عليك بنادم العين وكذا. حاول les caméras يكونوا دايرين بالطوموبيل كامله، les systèmes d'alarme، ما تعكسش على هادشي. بحال هاد الامور هادو ما تعكسش عليهم بتاتا. ودابا راه تلاحظوني، فهمتي، تكالميت شي شويه، بدينا تنكبروا، بدينا كنديروا عقلنا. غير هو ردوا البال الاخوان ديال بصح، vraiment ردوا البال ديال بصح. وهذا ما كان، ما تنساش دير معاك like، abonner، باش يطلع فيديوهات الناس واحد اخرين ويطلعوا لكم حتى انت فيديوهات اخرين. وهذا ما كان، تسنى la vidéo ديال la transformation ديال الاودي جايه، transformation هربانه، غنحطوا عليها مليونات صحاح وغادي تحط الطوموبيل وغنشري daily car، ما نبقاش نهزها، صافي غنشري une voiture de collection اللي غنبقى نشوفها ونتفكر الذكريات ديالي. وجاي فيديو ان شاء الله ديال ما علاش عندي بها هاد العلاقة هادي. يلا تهلا في راسك.